بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نتحدث هنا عن طريقة التحكم في الصوت. أولا نذهب إلى إبداع، ثم لوحة التحكم، ثم إلى الأجهزة والأصوات، ثم إلى إدارة الأجهزة الصوتية. دبل كليك على السماعات، ثم المستويات، ونتحكم في الصوت من هنا، ثم موافق. ويوجد هناك طريقة أخرى للتحكم في الصوت عن طريق شريط المهام، وهكذا.